فين هما داك الناس ديالي؟ فين مشاو دك اللايكات؟ فين يا الايام. هي واش كاين نشاط هنا ولا لا؟ غبروا النعاس، فينكم؟ زاد في الموسيقى. اش هاد الصداع؟ فين مشى داك المحتوى المحترم اللي كان ايام زمان؟ مالك عمي، هذا هو عصر السرعة والتفاهه، داك الشيء اللي كيبغيو الناس. في زمن ليس ببعيد كان فيسبوك مالك الساحة، منشورات طويلة، صور عائلية، ونقاشات فيها رأي ومعنى. كان الناس كيتلقوا فيه، كيتبادلوا الأفكار وكيعيشوا لحظات حقيقية. لكن الدنيا تبدلات، طلع جيل جديد مع تيك توك، كل شيء ولا سريع، فيديوهات قصيرة، ضحك، تحديات، وترندات كتطلع وتهبط في نهار واحد. وبين هاد الجوج عوالم كاين واحد السؤال اللي باقي مطروح: واش التطور يعني الإبداع ولا غير السرعة بلا معنى؟ فيسبوك كيمثل الذاكرة وتيك توك كيمثل اللحظة.